الضريبة العامة على المبيعات الحقل 47 بند 020. هذا البند يمثل الضريبة العامة على المبيعات على الاستيراد ونسبتها 16%. تسجل محاسبيا كأمانات ضريبية في حسابات المستورد، ويتم تخصيمها في إقرارات ضريبة المبيعات المقدمة لإدارة الضريبة في الفترة المالية التي تخصها. وعند تخصيمها راح تخفض من ضريبة المبيعات المستحقة على المستورد في الإقرار الضريبي. والتخصيم أي أن المستورد له الحق في تخفيض ضريبة المبيعات المستحقة عليه من خلال ما تم دفعه من ضريبة مبيعات على مستورداته أو حتى على مشترياته في إقرار ضريبة المبيعات. وتاريخ تخصيمها بحسب القانون الضريبي يكون بتاريخ دفع الرسوم والضرائب في البيان الجمركي، وهذا التاريخ مهم جدا لأن أي غلطة فيه بتخالف القانون الضريبي راح تكلفك غرامات ضريبية. إذا قلنا تاريخ تسجيل الضريبة العامة على المبيعات على المستوردات يكون بتاريخ دفع الرسوم والضرائب، وهذا التاريخ يكون في الحقل 47 مقابل رقم الوصل المالي وتحت بند تفاصيل المحاسبة، وممكن يكون هو نفسه الموجود في الحقل الواحد ولكن يعتمد التاريخ في هذا الحقل. طيب كيف يتم تخصيمها في الإقرار الضريبي؟ أول شغلة الإقرار الضريبي لضريبة المبيعات هو باختصار يمثل حركة ضريبة المبيعات خلال الفترة الضريبية لضريبة المبيعات على فواتير البيع، ويقابلها ضريبة المبيعات لفواتير الشراء المحلية والمستوردات والمصاريف المقبولة ضريبيا. فإذا كانت ضريبة المبيعات على فواتير البيع أعلى من ضريبة المشتريات المحلية والمستوردات والمصاريف ينتج عنا فرق، وهذا الفرق يجب توريده لدائرة الضريبة. وإذا كان العكس أي ضريبة المبيعات على المشتريات والمستوردات أعلى يكون هناك فرق لصالح المسجل أو المكلف، وهذا الفرق إما يبقى رصيد للمكلف ينتقل للإقرارات الضريبية التالية أو يتم طلب استرداده من الدائرة. والفترة المالية للإقرار مدتها شهرين، ويتم تسليمه لدائرة الضريبة خلال الشهر التالي للفترة الضريبية. تعالوا نشوف مثال كيف يتم تخصيم ضريبة المبيعات المدفوعة في البيان الجمركي في إقرارات ضريبة المبيعات، ومتى القانون الضريبي بيسمح لنا في تخصيمها. مثلا عملية الاستيراد كانت في 15/6/2024، وهذا التاريخ يكون ضمن الفترة الضريبية إما في شهر 5/6/2024 أو يكون ضمن الفترة 6/7/2024، يعني بحسب الفترة الضريبية للمكلف أو المستورد. فعند دفع هذه الضرائب ستخفض من قيمة الضريبة المستحقة على المبيعات في هذا الإقرار، وأيضا وبحسب القانون الضريبي لا يجوز خصمها إذا مضى على تأديتها أكثر من 3 سنوات، يعني أنت مش شرط تخصمها في نفس الفترة الضريبية. فإذا افترضنا أن الفترة الضريبية للمستورد كانت في 5/6/2024 يمكن تأجيل تخصيمها في الإقرارات الضريبية التالية لهذا الإقرار ولغاية إقرار 5/6/2027. إذن يتم تسجيلها محاسبيا كأمانات ضريبة مبيعات تحت بند موجودات أخرى في حسابات الميزانية، ويتم تخصيمها في إقرارات ضريبة المبيعات الخاصة بالمستورد.